السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وصحيين يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. على بالي باللي بنات بزاف راهم يسقسيو عليا وين راكي سمسومه، هذه غيبه ما حطيتيش. راني في قناتي الثانية ام راسيم، يوميات ام راسيم التلمسانيه رقم 2. Normalement اللي يعرفوا كيفاش شفتوا الصورة تاع نتاع دوك راكم تتفرجوا في la vidéo، الصورة تاع القناة راها ظهرت لكم في الطرف قدام s'abonner، تما راه كاين مجموعة من الصور، ضغطوا عليها تما تلقاو قناتي الاولى والثانية، يعني الاولى تاع روتينات والثانية تاع طبخ وصفات من مطبخي الصغير. راني تما. حاجة واحدة اخرى تاني بغيت نقولها لكم البنات اللي عندهم قنوات من يعني مفعله من 1000 مشترك حتى للفوقه، تبعت لي في الفيسبوك ولا الانستغرام، دوك نحطه لكم في اول تعليق مثبت. تبعت لي وان شاء الله نشوفوا لها بيعه مليحة وسعر يرضيها ان شاء الله. هذه هي، يعني هذا هو اللي رانا نحوسو عليه، هو السعر يرضينا على التعب تاعنا اللي رانا نتعبوا فيه، parce que اليوتيوب يتعب فيه تصوير، فيه مونتاج، فيه وصفات، يعني حاجات بزاف. انا عليها ما رانيش نبان بزاف parce que عندي التربية والتصوير وكاع. المهم اللي تبغي تتبعني هما زوج قنواتي مرحبا بك، واللي تبغي يعني عندها قناة وتبغي تبيعها تتفضل عندي للانستغرام ولا للفيسبوك، وان شاء الله نلقاو لها بيعه مليحة. المهم البنات هذا هو الفيديو تاع اليوم، صحة فطوركم وصحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.